الو حبيبي ابو الجود، شلونك؟ شلون صحتك؟ احسان شلونك حبيبي؟ اي والله من السويد جاي اخابرك. الله يخليك حبيبي، شلونك؟ my name sister، شلونها ام الجود اختي شلونها؟ حبيبي thank you. شلونك؟ اي انجليزي احكي احسن منك. شلونك حبيبي؟ مشتاق لك. ان شاء الله حصلت فيزا وكملت الامور، يومين انا يمك ان شاء الله. لا حبيبي لا تجيني المطار، ماكو داعي، انا اجيب سيارة وارجع عليكم قبل للبيت. مشتاق لك لكم، لعبت نفسي من الاكل مال برا والله العظيم تعبنا كلش يا اخي. مشتاق لقعداتنا سوالفنا. قل له موجود خل تحضر لي اكل، انا حيل مشتاق لك يا حبيب قلبي والله. اشكرك. لا مناسي الجهال، جايب الهدايا ان شاء الله وجايكم حبيبي. يومين واني يمك، حضر الاكل الزين، السمك، الدولمه، الترتيبات، طاق قلب على الاكل يا حبيبي يا بعد روحي. يلا في امان الله، في امان الخميس اي يلا في امان الله حبيبي، يلا في امان الله. الله ياك، سلمنا على my sister ام الجود. يلا bye bye. الو ها حبيبتي شلونك؟ حبي قبل يومين خابرنا حسام بس انا نسيت ما قلت لك. راح يجي من السويد اليوم، يجينا ان شاء الله من السويد. اي وان شاء الله جايب هدايا للجهال وجايب كم هديه ما لك علاقة ام الجود، بيش خير ودليل، بس سوي له اكل دسم، ترى هو ملان من بيتزا والحمص بطحينه، اريد تكون دولمه، باكه، برياني، وما وصيك حبيبتي، ادري بيش طبخك معدل انت ولا كمان عندك، انت معدله اموت عليك. يلا حبيبتي يلا راح يجينا ان شاء الله اليوم يوصلنا هسه. يلا bye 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 يلا bye. إيه الحمد لله والشكر يا رب، الحمد لله الحمد لله رجعنا الوطن هذا الغالي، الحمد لله يا رب، الحمد لله الحمد لله. تعال يا معود، رجعنا حظك 30 سنة ما تبدلتوا. تفضل تفضل يا اهلا وسهلا، شلونك العزيز؟ والله مشتاق لك. يا اهلا وسهلا، حياك الله. تفضل تفضل. والله مشتاق لك كلش هواي، ام الجوج هم تسال علي بصغار. مشتاق لكم. خليني اسوي لك ريوق، خليني اسوي لك اي ريوق. والله مشتاق لكم موجود حيل، انا جوعان ترى. اوه ام الجوج تقول ماكو مسواك، شو المشكلة هاي؟ والله زحمة، يلا راح نمشي على الحليب. هاي هي. يا اخوي احسن هذا ريوقك العزيز، والله مشتاق لك. الله يخليك اخوي، الله يحفظك. هذا ريوق؟ اي والله اخوي. الحمد لله، اشكرك اشكرك اخوي اشكرك. والله والديك. شلون اخوي السويد؟ الحمد لله السويد بخير، انتم شلونكم؟ والله الحمد لله بخير. اختم موجود شلون؟ هو صار اسود ترى من السويد. الحمد لله نسوي شغل، نشتغل، ما قاعدين، ما مرتاحين، ما مرتاحين هناك الحمد لله، بس عايشين. والله مشتاق لك انا، انت شلونك؟ جالس شلون هو؟ والله الجهال يسمع عليك، يقول شو عم حسام كل شيء ما جاب لنا. خلها سكته، طلعت بهذا. شنو هذا؟ التليفون. ليش؟ نزلت ابو استراب الوطن، واحد لحقني نشار، خذ الجنطه وراح. وهسه شلون؟ شلون؟ ما اعرفه والله، راحت الجنطه كلها راحت. يعني راحت هدايا؟ انا هديه، انا جيتي كافي. انا جيتي كافي، يعني انا مو كافي، امزح انا جيتكم. لا والله انت هديتنا، انت هديتنا. اي والله انا دريت بك راح تفرح بيها. لا والله انا اول هدايا والله شو خلها خذها بالعافية بالعافية بالعافية. يا الله يلا بخصك. الله. اوف ما ادري اخوي ابو جود اسمه مو على مسمى. شو ابو جود جاي لي بس حليبه، لا جبن لا قمر. يلا يمكن اخوي ابو جود خطيه ما اريد يشبع نظام للغدا زين، لان هو انا اعرفه هسه جايب له حليب قال تصبيره. اخوي تراقي؟ الحمد لله اخوي بيت العامر ابو جود، بيت العامر. الف عافية اخوي. الله يعافيك. المن جيت اخوي انت جاي، هسه انا بدي اطلع دفتك. المن طالع؟ اخوي لا كهرباء لا ماء لا عيشه زينة، منك يا ابو النهرين غسلنا دينا. لا عفو عليك اخوي ابو جود، لا ما ارضى عليك، هذا بلدنا يبقى عزيز وناسه طيبة ولا طيبين، لا اخوي ما بس ماكو فايده، لا راتب لا عيشه زينة لا اكله لا شرب لا كهرباء لا كل شيء ماكو. ساعدك الله اخوي، ساعدك الله، ساعدك هاي السالفة اخوي ابو جود. اي اجل الله السامع اكو كلب. اي هذا الكلب مكرم السامع متونس باوروبا، يسبح بشامبو، ياكل معلبات، مرتاح، عايش احسن عيشه، احسن عيشه عايشه. برا فترة مال قال دخلنا شوف لنا بلكي علاقة، بلكي ترابه تمرل بيها، بلكي زبالة، الله السامع يدور ما لقى. اوروبا ناس نظيفة، نظيفة عاد نظيفة مو مثلنا. ايه طقت روحها قال خلنا نمشي وقف على الحدود، شم ريحه بلدي. اجى وقف على الحدود صدق، ليش ما بهاي اللحظة اجى كلب ثاني اللي تطلع. كلبنا ابو السويد قال له وين رايح؟ قال له انا طالع. لاوروبا. قال له يا معود ارجع ارجع، ترى ما تحس بنفسك كلب الا ببلدك. اي يابا، صحيح حكايتك والله. خويا، خلنا نروح نشوف غداك. ام جوجو مسويت لنا اليوم تمن مطبق، مطبق تمن مطبق بحليب. خويا قول بحته، خويا ابو جود قول بحته فضها. هذا ابو جود اسمه، هذا لو مسمينه ابو نيدو ابو ديالاك احسن. مودي كله حليب حليب، ريوق حليب، غدا هسه جايب لي بحته. يلا يمكن ذولا جماعة راح يسوون لي عزيمة بالعشاء، مشاوي ترتيبات، مبينة مبينة ما يشبعوني مبينه. هلا بيك، هلا بيك خويا احسن. هذا غداك. الله خويا. يحفظك خويا. خذ راحتك خويا، راح اروح انا مرخصك شوية واجي. هلا بيك خويا، براحتك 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 خويا، براحتك. بحث بحث هسه والله والله هي والله. يلا عمي، نعمة الله، شو نسوي؟ هاي الحمد لله والشكر. يلا ان شاء الله بالعشاء نعوض. هاي الحمد لله والشكر. بحث، يلا جوعان انا، خلنا ناكل، شو نسوي؟ هاي الحمد لله والشكر. يلا اخوي حسام. بعد روحي. خدمتك أنا بعد أخوي. روحي، شنو هالزحمه هاي؟ شنو هالزحمه؟ بخدمتك بخدمتك. يا اخوي ونعم منك والله، زحمة بخير. هاي. يا الله يا الله يا الله، جت المشاوي، يا الله يا الله يا الله الله. هاي السفرة تبشر بخير ما شاء الله. شوف السفرة ايش كبرها، راح تجي المشاوي وتونس الليله. اخوي، هذا عشاء اخوي حسام. يا الله. هاي شنو اخوي؟ اخوي، محلبيه هاي. ها؟ محلبيه. خويا صديق كذي؟ اي والله. هي شو يصير بيك من حليب خويا؟ اي والله. ها خويا، انا اترخص. وين راح اخوي؟ عشاء. خويا اروح اروح اروح. عشاء خويا، لا. عشاء. خويا، في امان الله، في امان الله. عشاء. في امان الله خويا، لك ما اريد، في امان الله، في امان الله، في امان الله. ها اخوي، وين رايح؟ تعال، عشاك هذا. خويا، فدا اروح لك انا ابو الجود، اخوك جاي من السويد انا ومشتاق لك، مشتاق لك الكم. خويا، الريوق حليب، الغداء بحته، العشاء محلبي. خويا افطمني، الله عليك افطمني، انا خليني رايح للهنود الحمر، على الاقل لحم شوي ولحم غزال ودق ورقص وكل هذا فوق راسي ريشه. يلا خويا، في امان.